بردوا لي قلبي صاحبي من التالي. المباراة شغل ماشي كرة الاولى، قبل ما البيناتي تاع المروك كانت كاينه but تاع السينيغال، صافي فما ما ولاش للفار، وحنا وهما كي جات فيهم شغل ولا الفار، ومن الدقيقة التالية قالوا بيناتي. هي normalement ما كاش بيناتي صاحبي، هي شغل تلعب نزاهه، نحيت ال but، نحي البيناتي صاحبي، normal. وربي ما فيه غير الخير صاحبي، باش تفهم ربي ما فيه غير الخير هكايا، وحنا رانا مرشقين بيهم صاحبي. سينيتر شغل رشقونا صاحبي. راني فرحان، انا واحد من الناس راني فرحان، جاي من وهران، جاي فرحان صاحبي، فاهم؟ كنت نلعب في وهران، جاي دوكا direct لهنايا، malgré ني عيان وراني زهواني حنوني. وان شاء الله العاقبة لينا ان شاء الله 2026 ولا 27، و bon courage. والمراركه ما كان والو، هذا غير football، بصح واش نهي الحقره ربي ما يحبها صاحبي. والسلام عليكم.